السلام عليكم، شلونكم شباب؟ بنات، اكيد اتمنى تكونون بخير. وياكم ابو بكر. قبل شوية نزلت فاطمة هذا ال topology. قالت الاستاذ اليوم جاب الصباحي. انا مسوي هذا الفيديو على اساس انه احل هذا topology. عندنا، خلينا نشوف، 3 PC، 2 راوتر، 1 hub. Now نروح ننزل PC مالتنا، PC 1، وهذا ال PC 2، now this PC3. بس so check limit PC3، PC2. هاي PC رقمها 1، هاي PC رقمها 2، هذا ال PC رقمها 3. Okay، عندنا two router. مثل ما عودتكم نستخدم ال generic هذا، نستخدم ال generic. نعم، عندنا 1 hub، hub switch، hub، هذا generic. Okay، dot care. بعد مالتنا بعد روحي روحي على العافو. اتفقنا انه cabling. اها، بداية ثواني، sorry، ندخل على الراوتر، نضيف بال مالت ال modules، نضيف على ال fast ethernet. This is one, this is two, it's enough. الثاني طفي، نروح على ال modules، fast ethernet، this is one, two. Now هسه شباب، عندنا 3 PC، نوصل 0 هنا، هيجي هيك هكا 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 هكا. شباب، مثل ما اتفقنا انه احنا نريد نسوي routing بيناتهم. انا راح اسوي ال RIP، وشرحت لكم ال RIP في فيديو سابق. اسف، توقفت عن الفيديوهات على اليوتيوب او الدروس على اليوتيوب، لكن شوي مشغول هذه الايام. ان شاء الله اعاودها بس يصير عندي فراغ. خلينا نتفق على ال IP يات، وليكن انه هنا 192، 168، 1، 0. Okay، تمام. 192، 168، 3، 0، و 192، 168، 2، 0. راح تقولوا لي شلون نخليهن؟ راح اقول لكم انه هذه الشبكة، هذه كلها شبكة. خلي هذه الشبكة ال 3 من 3، هذه كلها شبكة واحدة. نخلي IP يات. اتصور انه هاي شغلات صارت عندنا بسيطة. 192، 168، 2، 3، 192، 168، 1. نطلع ندخل على ال fast ethernet 0 0. راح نقول له يابا ها ها 192، 168، 1، 1، tab، link. Okay، تمام. ندخل عليها شبكة 6 و2، 192، 168، 2، 2، tab tab، 192، 168، 1. نطلع منه منا منا ال gateway، اما نخليه منا منا، نفس الشيء. راح اخليه منا اني، تكون عندي ذول ال connected. 92، 168، 1، tab. شغلناه 2، 1 من هنا. ثواني شباب، بس ندخل 2، 1 هنا configuration. احنا مربوط بالفوق 0 0، بال1 0، ونخلي 192، 168، 2، 3، tab. Okay، عندنا الحاسب PC 3، desktop IP 92، 168، 3، 2، tab tab، 3، 1. وهاي مثل ما تشوفون، نجي fast 0 0، شغله on، 92، 168، 3، 1. نجي على ال RIP. ال RIP قلنا انه يعلن عن الشبكات اللي عنده. هو عنده شبكتين من 260، 2، 0، add 192، 0. هنا أنا مربوطة بشبكتين، 92، 0، add 192. واحد صفر، sorry، صفر. هو احنا المطلوب من عندنا ping، فاحنا شو نسوي؟ Sorry، exit، exit، تمام. Show IP route، نشوف انه احنا connected، وبال RIP انه مسوين ويا الثلاثة. نشيك الراوتر الثاني بال CLI، control Z Z Z، enter، نشوف IP route، نشوف موجودة، connected، وبال R3 موجود، تمام. فلو نسوي ping من هذه الحاسبة يابا، PING 168.2.2، okay. نشوف، ننتظر شوية، request timeout، اكو ping. نسوي من عندها نفسها على 3. شوف الموضوع كلش بسيط وسهل، اصبر عليه، اكو reply. بهالحالة يكون عندنا السؤال كمل، تمام. السؤال كلش بسيط، ما ياكل وقت هواية. Successful مثل ما تشوفون، و successful من هنا. هو رايد ping على اليمن، ping من PC 1، PC 2، PC 1، PC 3، وهيك يكون كملنا السؤال. تحياتي لكم، مع السلامة.